اهم شيء حنا كنحددوا الملعب، حنا الملعب اللي عطاونا نلعبوا فيه. المهم هما نديو ثلاثة ديال النقاط وتكون الامورات مزيانه، ما يكونش شغب، ما يكون مشاكل. مشكور الجمهور نادي الرجاء الرياضي في المقابلة ديال الجيش، لان الجمهور كان جمهور مثالي، جمهور حضاري، يعني الشؤون الاصطناعيه والاساليب التشجيع كانت مثاليه. اليوم عرفوا بان هذوك، باش نعطيكم معلومه، في نهاية الموسم normalement خصنا ناخذوا واحد الرقم X في ديال الترتيب، خدينا النص ديالو، النص ديالو كله مشى. هذا شعل فلاما، هذا هذا، هادشي كله. يربحوا الجميع. ولكن من خلال التوعية ومن خلال التواصل اللي داروه الاخوان، فكنظن بان الجمهور بالرجاء كان جمهور مثالي اولا في التشجيع، كما كان جمهور مثالي في التشجيع، كان حضاري. ان شاء الله حنا اليوم الجماهير يعني عندنا واحد المستوى من الذكاء ولا تعرف المصلحة ديالها فين كاين.